السلام عليكم الاخوه، مرحبا بكم في فيديو جديد. وهذا الفيديو هذا خاص الناس اللي عندهم بقع كبار وبغاو يديروا تجزئات ويتكلفوا بجميع المراحل ويجزؤها، يعني الناس غادي يديروا المشروع ديالهم في البقعه ديالهم. هذا الفيديو هذا خاص لهم وتبعوا معنا. باش نختصروا الكلام غادي نرجعوا لواحد النصيحه نصحتها للناس مثلا اللي بغاو يبنيو بقعه ديال 80 متر، بغا يبنيها مثلا كيقول لك شي واحد الصداع ديال البنايه، المشاكل ديال البنايه. نصحنا الناس قلنا لهم باش تفادى هذه المشاكل جمله واحده اش كنديروا، كتسول الناس اللي ديجا بناو وكتسول الناس اللي في السوق، كتسول على تشرو اللي هو معقول، كتركز على هذه المساله هذه، التشرو اللي هو معقول والخدمه ديالو نقيه. كنشوفوا كاع هاد الناس هادو كنسولوا عليهم حتى كنلقاو ديك الساعه كنشوفوا الثمن، يعني ما كنتبعوش الثمن. ماشي اللي غير جا قال لك اودي راه كاين واحد التشرون غادي يبني لك غير بقى، لا راه واحد كنعرفو تماك راه بنا غير بواحد الثمن وصافي تبعوه. لا، كنساو الثمن وكنركزوا على السيد يكون معقول وتكون الخدمه ديالو نقيه ونتاكدوا منها باش نعرفوا ان السيد فعلا السيد معقول والناس كيشكروا الخدمه ديالو. ديك الساعه الثمن كديروا معاه واحد الثمن اللي هو معقول، وكتشوف شحال من واحد وكدير الثمن اللي هو معقول، وهنا كتهنى من المشاكل مره. حيتاش الاغلبيه ديال النصابه اش كيديروا كيجروا بالثمن، كيحطوا لك الطعم، كتقول هذا معقول، هذا راه طلب ليا غير قل الثمن هذا. ولكن هذا السيد هذا منين غادي يربح، كيفاش غادي يربح، كيفاش علاش قال لك داك الثمن؟ المهم ما كاين مشاكل تما. هنا الا بغيت تكلف بالتجهيز ديال هذه البقعه مثلا ديال كتار ولا جوج كتار، هنا نفس الطريقه كنشوفوا الناس اللي غادي يوقفوا معاك، الناس اللي هما معقولين وديجا دوزوا لوطيسمات في ديك السيكتور هذاك وعارفين اش كيديروا وكيشكروهم الناس. فهمنا؟ كنعطي الخاطر حتى نختار الفرقه ديالي، يعني اما تختار واحد الفرقه اللي تساعدك وتكون عينيك ودير لك الحسابات ديالك وتقاد لك الامور ديالك وتعرف كيفاش تهضر مع الناس اللي مكلفين مثلا اللي كاينين في الادارات، اللي مكلفين مثلا بالتصميم ومكلفين مثلا بالرخص، وتعرف كيفاش تنيغوسي وتعرف كيفاش تدافع على المشروع ديالك امامهم وتحاول انه ما تضيعش بزاف في البقاع. خصك تسول عليهم الناس وتقلب وتنسى الثمن، ما كنهضرش على الثمن. مثلا كيقول لي شي واحد مهندس راه قال لي 6 المليون، ما كاينش الثمن كتقول لي انت، راه ما كنسولوش في الثمن. نمشي كنقلب على الناس اللي كنعرف اللي كيعرفوا شي حد في ديك المنطقه وكنعطيو وقتي الكامله وحتى نتاكد نشوفوا المهندس اللي عنده واحد الشهره مزيانه وكنسول عليه الناس انه شي واحد اللي كيحافظ على السمعه ديالو وشي واحد اللي بغى يخدم. خلافا الا جمعتي، الا دورتي بك الشلابيه في المثال، الا دورتي بك شي ناس اللي كيقلبوا فيك على الغفله، الا قلبتي على شي ناس اللي كيحاولوا انهم يبتكروا شي قوالب، حيت مثلا انت فاش كتهضر معاهم الا هما عوض انت كتهضر باش يساعدوك، هما انت كتهضر هما كيبقاو يعبروا فيك واش فاهم ولا ما فاهمش باش يقادوا لك شي قالب في المثال ويديو لك. وهنا غادي نحاولوا نبداو البروجي ديالنا من خلال المهندس. باش تعرف اهميه المهندس، تقدر مثلا تلقى واحد المهندس يقول لك مثلا 10 المليون وتلقى واحد اخر يقول لك غير 6. داك ديال 6 يقدر يضيعك في البقع، يقدر مثلا يخترق لك مشاكل، يقول لك لا راه بلوكاونا دوك الناس وخصنا ندوروا معاهم. فهمنا؟ يعني بزاف ديال القوالب يقدر يخرجوا منه هو اللي يولي مشكل. ومن بين هاد المشاكل هادو اللي خايبين بزاف، يعني مثلا فاش يقول لي شي واحد لا التجهيز شحال باش كيتقام ولا شي حاجه، داكشي انا ما كنعتبروش مشكل. علاش؟ حيت فاش كنديروا واحد الحساب كنلقاو ان دائما الحساب مخرج، ولكن المشكل اللي خايب هو انه يكون البعض اللي كيدير لك عراقيل اللي توقف في الاشغال ديالك وتحل مع الناس ويحلوا عندك مشاكل وما تعرف كيفاش تزيد لقدام. يعني كنشوفوا المهندس اللي هو معقول، يعني المهندس اللي هو صريح. فاش كناخذ البقعه كنعطيها ليه كيقول لي اوديها كيفاش غتخرج، نحاولوا ندافعوا نشوفوا الا نقصوا لنا وزادوا بحال هكا. حتى الا تلقى مع موظفين فاسدين هو ديجا يكون كيعرف كيفاش انه مثلا هذا موظف فاسد لا ما خصنيش نصبر حتى وكان يجي هذا وعاد نتعامل معاه، او انه هذا خصنا نعطيه شي شويه باش يطلقنا ولا هذا. يعني هذاك كيدافع عليك وكيجري وكيدافع على المشروع ديالك انه يتمشى. يعني هذا الانسان هذا كيستاهل انك تهلا فيه. فهمنا؟ خلافا لهذاك اللي غادي لك العراقيل وزيد عليه مكتب الدراسات اللي غادي يجري ويقاد ليك ويهز لك الهام. يعني السر الكامل هو في الفرقه ديالك. يعني انا باش نختار واحد المهندس اللي هو زوين، اولا خص
تكون واحد الانسان اللي هو جدي والانسان اللي هو مرزم. الا مشيتي حتى ضصرتي عليك الانسان ولا لقيتي الانسان ما كيحترمكش ما مقدركش، عطيه باتساع هرب. راه من الافضل انه الانسان يبين لك راسو. شكون اللي خايبه الا مشيتي حسنتي مع شي عاقد ولا حتى مشيتي وتعولتي عليه وكيعطيك حسابات خاطئه في المثال وكيغرق فيك، هو اللي خايب. هذه من ناحيه. من الناحيه الاخرى يعني فاش كنشوفوا مثلا شي مقاول ولا كنشوفوا مثلا شي واحد غادي يقدم لنا شي خدمه وكنديروا معاه عقد، دائما كنديروا انه يمكن لينا نفسخوا العقد في اي وقت ولا تابعوا ولا متبعوا. علاش؟ حيت في المحكمه فاش كنمشيو ليها ودار لك هذاك السيد المشاكل، هي كيقدروا ليه واحد النسبه من دوك الارباح اللي كان غادي يربح معاه. واخا دار لك المشاكل وبغيتي تفسخ معاه، هما غادي يقدروا ليه واحد الارباح، يعني انت خصك باقي تزيد تخلصو. وحتى الا دار لك شي مشكل ما كيقولوش، كيقولوا ليه صلح داك المشكل. يعني انا خصني نمونطي واحد العقد ونقادو، نقول ليه شوف غنخدمو، ما غاديش تخدم حتى نعطيك افونس، يعني كتخلص مسبقا. وإلا سالينا الخدمه ديالنا او انه خرج منك شي مشكل ولا شي حاجه، خصنا نتابعوا ولا نتبعوا. نقول لك اللي عاون اللي عاون، نعطيك رساله ديال الفسخ اللي عاون ونسنيو عليها. فهمنا؟ وكتحاول انك دائما توقع الاسوأ. واخا مثلا مشيتي وسولتي الناس وقال لك ودي هذا السيد معقول وكل شيء، يقدروا دوك الناس يخلطوا، الا داك السيد كان مع دوك الناس مزيان ووصل عندك انت حقر عليك ولا تصار عليك. فهمنا؟ يعني دائما كنتوقعوا الاسوأ وكنحتاطوا من الناس رغم ذلك، وكنحاولوا نكبروا واحد الشبكه فاش نستافدوا نتبعوا المراحل ديالنا دقه دقه وما كنغرقوش رؤوسنا. الحاجه الاخرى هي مثلا ديال البيع. مثلا فاش غادي تبيع البقعه ديالك في طور الانجاز مازال ما وجدتيش التدريد، هاد المرحله راه صعيبه. شحال من واحد كتبان لي انها سهله، مثلا كيشوف ودا ديال كيقولوا هاد الناس مثلا كيجمعوا مول خارطين مازال كاع ما شراو الارض، انا راه عندي الارض ديالي مجهزه وما نجمعهمش، راه غادي نجمعهم. هو اللي كيولي كيمشي عند الناس وكيهضر معاهم، الا ان مثلا انك باش تجيب الناس وتعرف كيفاش تهضر معاهم، راه داكشي عنده الناس ديالو اللي مختصين. يعني انا كنصحك انك تشوف شي وكاله عقاريه اللي ديجا مثلا دوزات لوطيسمات، اللي ديجا مثلا خدمات في بروجيات ولات معروفه في السوق وعندها السمعه ديالها. علاش؟ حيت حتى الناس مثلا كاين الناس اللي كيعتقد مثلا ان ديك الشركه هي اللي جهزات ودارت وما اصحاب الارض، ولكن حتى الناس اللي فاهمين يقول لك هاد الوكاله العقاريه ما غاديش تمشي لشي بروجي اللي فيه مشاكل. مثلا هما غادي يثقوا في ديك الوكاله. علاش؟ حيت جديده دوزات بروجي وعاود دوزات بروجي، وهاد الوكالات راه موجودين وهما اللي غادي يخليو الناس انهم يقادوا عندهم واحد الطور اللي هو مزيان وغادي يساعدوك فيه مزيان. يعني قلنا المرحله الاولى هي انه الخدمه خصها تمشى، وخصك مثلا دير الحسابات اللي فيهم توقع فيهم الاسواق، ودير الحسابات فين تنفس، زائد الارباح ديالك زائد المسائل ديالك، ويكون عندك ناس اللي سايروا معاك والناس اللي قادوا معاك. وهنايا كيحاول تقاد الحساب ديالك. يعني قبل ما يجي مثلا هذا المقاول غادي يجهز ليا ولا هذا المقاول غادي يقاد ليا البروجي ديالي، درت الحساب ديالي بناء على الدراسه اللي دار ليا مكتب الدراسات. مكتب الدراسات حتى هو غادي يضبط معاك الامور ديالك، هو اللي غادي يكون عينيك ويتبع معاك السويفي. ودوك الشباب راه كتلقاهم تقريبا قاريين تبارك الله وكلشي، حاول تبقى تعطيه القهوه ديالو وتهلا فيهم. ولكن كما قلنا كنختاروهم من الاول يكونوا ناس معقولين. وراه كاينين ناس معقولين، كاين الناس اللي ما كينتبهوش لهذه المساله وكيتبع الثمن. قلنا الثمن ما تتبعوش، خصوصا في هاد البروجيات اللي هما كبار. والوكاله العقاريه هما راه غادي يتكلفوا لك بالمسائل ديال البيع، حيت هاد المساله حتى هي ما تستهانش بها، والثمن خص يكون الثمن اللي هو معقول باش تخدم به. هنا يقدر مثلا يكونوا شي مشاكل اللي هما خايبين، مثلا هاد المشاكل هادو كيكونوا قليل، ما فيها شي واحد هو اللي كيبيع مثلا البقع، ما يجيش مثلا شي واحد اخر يبيع تماك. باش كتجي كيديروا لك دوك الموظفين اخرين كتلقاه شاريهم ودار لك البراج تماك حتى واحد ما يجهز في المثال ولا شي حاجه. هنا شكون اللي غادي يساعدك؟ هما دوك الناس اللي هما حريفين. مثلا فاش كتلقى داك المهندس ديجا دوز بروجيات، ولا كتلقى داك مكتب الدراسات واحد الانسان اللي هو قديم في ديك المنطقه وعارف اللي كاين. هاد الناس هادو فاش كتقول لهم ودي المشكل اللي كيدير، هما غادي يحاولوا انه يلقاو لك حل. اضافه الى انه بعض المقاولين غادي يساعدوك وغادي تستافد منهم في النصائح ديالهم. مثلا شي واحد يقول لي مقاول لا طماع هذاك راه كيخرجوا عينيه كيقلب غير على الهمازي ولا شي حاجه، داكشي لا يعني انه ما غاديش يعطيك استشارات مجانا، ما غاديش يعطيك الناس اللي كيتعامل معاهم مجانا.
وهذا الشيء راه كاين في الواقع. يعني كتلقى مثلا شي مقاول الانترنت براسك كيقلب فيك على خفله، يقول لك لا غادي نجهز لك، وفاش غادي يقول لك غادي نجهز لك يقول لك شي ثمن خيالي، ولكن في الاخير فاش كتمشي تستاشرو مثلا تقول ليه شي معلومه ولا شي حاجه كيعطيها لك ما كاين حتى مشكل، انما هو كيقلب على فرص فين يستثمر وكتحاول تنيغوسي معاه الا بغيتي يخدم معاك كتنيغوسي. وهذا هو المنطقي، انه الانسان دائما فاش كيبغي يدخل شي بروجي ولا شي حاجه كيطلب واحد الثمن اللي هو طالع، ونتايا كتحاول تهبطو وتحكوا معاه وتهضروا وتنيغوسيو. هذا هو السيستم اللي كاين في المغرب، ما كانش الثمن بريفيكس. داكشي اللي بغيت نقول في هذا الفيديو هذا. المهم غير ما تطيحش في المشاكل اللي تبلوك عليك البروجي، ما تطيحش في شي مشكل اللي خايب، ودائما كتحط واحد المبلغ فين تنفس، واحد المبلغ تشري به المشاكل، واحد المبلغ مثلا شي واحد دفع لك واحد المبلغ مثلا بغى مثلا يحجز شي بقعه ودفع لك واحد لافونس، وصدق الغد اللي ولا بعدو محتاج الفلوس ديالو بغا يمشي في حالو، خصك تعطيه الفلوس ديالو باش يمشي في حالو باش ما يدير لك الصداع ويدير لك المشاكل. يعني دائما كنخليو واحد المبلغ كاحتياط كنقادو به المشاكل ديالنا. واللي عنده شي سؤال ولا شي حاجه يحطو في التعليقات، وتحيه لكم جميعا. بيس.